رب لا تذرني فردا وأنت أرحم الراحمين. رب هب لي من لدنك وليا واجعله رب رضيا. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في اول فيديو على القناه. كنرحب بكم كاملين، كنتمنى تكونوا بخير. ما تنساوش تابوناو وتشتركوا في القناه باش يوصلكم الجديد. باش ما نطولش عليكم الفيديو ندخلوا مباشره في الموضوع ديالنا اللي غادي نتكلموا فيه على هذه النبته اللي تقريبا ما كيعرفوهاش الناس بزاف ملي كيشوفوا الصوره ديالها. هذه هي ستار ديال الفيديو ديالنا اليوم. النبته اللي سميتها كف مريم، ولكن ماشي بحال النبته اللي كتباع عندنا في المغرب مكرمه عند العطار. هذه غنلقاوها على شكل اخر، على شكل او فانيد اللي كيكون 4 ملغ. كيتخاد من هذوك الحبيبات اللي كيكونوا فيها هي بحال الشكل ديالها بحال الابزار كيكونوا لداخل، هذوك هما اللي كيصوبوا بهم داك الفانيد. فرق كبير ما بين هاد النبته والنبته اللي كناخذوها، الشكل اللي كناخذوها من عند العطار وكنغليوها في الماء كيمشيو لها بزاف الفوائد، زائد ان ما كنعرفوش شحال ديال لادوز كناخذو ليها وكتشربيها. ما كتعطيش النتيجه، ما كداوميهاش انت 3 شهور، يعني يوميا انت كتغليو وتشربيو، ما عرفت شحال شاربه، واش فايته القياس ولا قل من القياس. احسن انه الفانيد كتكوني عارفه راسك شحال خديتي، شحال من مليغرام، داكشي مضبوط، وتاخديها في نفس الوقت باش كتخرجي بواحد النتيجه. تقلبوا على الكونسونطري ديالها اللي غادي يكون على شكل فانيد كيتباع. ممكن تلقاوه في البارافارماسي او فارماسيان او عند اصحاب الطب البديل. هي ملي كتاخدي حبه وحده فيها 4 ملغ في النهار، ولكن الا خديتي هذاك الكف مريم من عند العطار وطبختيها وشربتي ما كتكونيش عارفه شحال. انا غادا نخلي لكم الصوره ديال الفانيد، وحتى في صندوق الوصف غادي تلقاو المعلومات اللي بغيتو تشريوه من الانترنت. والفانيد اللي من ديك النبته، يعني المركز ديال ديك النبته، سميتو منش بفيفا فروشته بالالمانيه، وبالعربيه كف مريم. بغيت نقول لكم هو انه ما تعتمدوش على الصوره انكم تاخذوا بالضبط اللي في الصوره، هو كله بحال راه كاينين بزاف الانواع، المهم انه يكون 4 ملغ ومن نفس النبته. الانواع المهم هو انه طبيعي، يعني ماشي دواء. عشبه دايرينها على شكل حبوب كتاخديها، يعني ماشي ضروري نفس هاد الماركه. المهم هو انكم تاخدوه وتاخدوه الحبه في نفس التوقيت يوميا، بحال تاخديها اليوم مع 12 يوميا مع 12 لمده ديال 3 شهور. غادي ندوزو الفوائد ديال هاد كف مريم شنو كدير، وغنحاول انني نختصر لكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. هاد النبته هادي او هاد الفانيد، الفوائد ديالو انه كينظم الدوره الشهريه، وكيساعد على الحمل، كيقاد الهرمونات، كيحيد الالم ديال الدوره الشهريه والالم ديال الثدي. حتى البنات اللي كيكونوا ديجا عندهم واحد شويه ديال الحليب في الصدر ديالهم كينشف هذاك الحليب اللي كيحبس الحمل. لانه كيساعد بزاف بالنسبه للخصوبه للنساء اللي باغيين يحملوا، كيساعد على حمايه الجنين من التشوه ومن الاجهاض. الصوره يعني مش ضروري انكم تشريو هذا بالضبط، المهم ان حمض الفوليك. حمض الفوليك انا حطيت الصوره غير باش ندعم الشرح وصافي. اخرى اللي مهمه جدا هما الفيتامينات. اذا لقيتوا ان هاد الفيتامينات اللي عندكم فيها حمض الفوليك، يعني ما تضطروش انكم تشريوه بوحدو، كان مكمل غذائي فيه كل شيء، غادي يكون من الاحسن يكون فيه حمض الفوليك. الحديد اللي كنأكد عليه لانه مهم جدا، الحديد والاوميغا 3 خصكم تركزوا عليه، هو حمض الفوليك، الحديد، الاوميغا 3، فيتامين دي، وعاد الفيتامينات الاخرين. ولكن هاد الثلاثه يعني كان الاباضه هو تقريبا داير بحال شكل تحليله الحمل. حطيتو باش تشوفوا الطريقه كيفاش كنديرو، كتحطوا يوميا فيما كديري التحليل حتى 3 المرات في النهار، تسقيه في واحد الورقه وكتكتبي الساعه والتوقيت مع اش درتيه باش كتقدري تقارني هذاك النهار كامل. الخطوط كما غتشوفوا غتلقاو واحد 2 خطوط لتحت ناصحين، الخطوط لتحت اللي ناصحين هذوك هما اللي ان الاباضه يعني في هذاك النهار يعني البيضه غادا تتحرر، غادا تخرج، ويمكن يوقع حمل. في هذا الفيديو الشرطات اللي كيكونوا باهتين كيجيو حتى لهداك النهار كينصحوا، يعني هذاك النهار غيوقع فيه الحمل. هاد التحليل كيساعد باش انك كتعرفي النهار اللي عندك فيه الاباضه،
خصوصا بالنسبه للسيدات اللي عندهم الاباضه، عندهم الدوره الشهريه غير منتظمه، يعني ما كيعرفوش اش من نهار بالضبط عندهم فيه. كنتمنى ان هاد النصائح القليله تكون فاتكم ولو بشويه، والله يسهل على جميع اللي كيتمناو الوليدات والبنيات. الله يعطيكم الذريه الصالحه.